Hi everybody, my name is Rania Anwer and today I'm going to talk about the difference between some and any. So let's get started. Some and any are used when the speaker cannot specify a number or an exact amount. يعني بستخدم some أو any لما أكون مش قادرة أحدد عدد معين أو كمية محددة. For example, I ate 3 apples. يعني أنا كلت 3 تفاحات. When I specify a number, so it's important that you know how many apples I ate. يعني لما أحدد لك رقم يبقى معناه إن من المهم تعرف أنا أكلت كام تفاحة بالظبط. إنما لو قلت I ate some apples يبقى أنا هنا لما استخدمت some حاجة من اتنين، يا إما I don't exactly know how many apples I ate، مش عارفة بالظبط أنا كام تفاحة أكلتها، or it isn't important that you know the number، أو مش مهم إن أنت تعرف الرقم. علشان كده بنستخدم some or any مع الحاجات اللي هي غير محددة، مش عارفين الرقم أو مش مهم إن احنا نركز عليه. نعرف بقى يعني إيه some ويعني إيه any. some يعني بعض من، وأني يعني أيا من. الاتنين مشتركين في حاجة. They are used with both countable and uncountable nouns. يعني هما الاتنين بيستخدموا مع الأسماء التي تعد والتي لا تعد. الأسماء اللي هي الcountable احنا اتكلمنا عنها قبل كده واللينك هيظهر لكم دلوقتي. الأسماء الuncountable لسه هعمل لها فيديو إن شاء الله بالتفصيل. نعرف كده بسرعة إن هي nouns which we can pluralize، ما بينفعش إن احنا نجمعها، or count ما بينفعش نعدها. موقعهم فين في الجملة؟ بييجوا دايما before a noun، قبل الاسم. نيجي بقى نشوف استخدامات some واستخدامات any. some is used in positive sentences، يعني بتستخدم في الجمل المثبتة affirmative اللي هي مش نفي ولا سؤال. any بتستخدم في النيجاتيف والquestion، في النفي والاستفهام. ناخد examples. he needs some help، هو محتاج بعض المساعدة. I have some friends، أنا عندي بعض من الأصدقاء أو بعض الأصدقاء. she had some good ideas، هي كان عندها بعض الأفكار الجيدة. نلاحظ هنا الكلمات اللي جت بعد some. help uncountable كلمة لا تعد. friends countable. good ideas countable noun. دي اسمها noun phrase، يعني شبه جملة اسمية. تعالوا بقى ناخد any. هحط any مكان some بالظبط في نفس البوزيشن. احنا اتفقنا ان هما الاتنين are used in the same position in a sentence before the noun، قبل الاسم، وان الاتنين بيجي بعديهم countable or uncountable nouns. يعني لما اشيل some واحط any مش هغير اي حاجة، لا هغير مكان ولا هغير الاسم اللي جاي بعديها، بس كل اللي هيحصل ان any لازم انفي الجملة اللي جاية معاها. he needs some help يبقى انا هنفي الverb needs. هعمل حاجتين. needs the present simple يعني مضارع بسيط بيتنفي don't or doesn't. انا عندي هنا الفاعل مين؟ he، يبقى هقول he doesn't وارجع need لاصلها للانفينيتيف، فهقول he doesn't need. اشيل some واحط any. he doesn't need any help يبقى هو مش محتاج اي مساعدة. طب لو حبيت اكون question هقول does he need any help؟ هل هو محتاج اي مساعدة؟ الجملة اللي بعديها I have some friends، هنفي الverb have. I don't have any friends، ما عنديش اي اصدقاء. طب نكون question do you have any friends؟ الجملة الثالثة هنفي الverb عندي had the verb in the past simple tense، يعني أنفيه بكلمة didn't plus الانفينيتيف. هقول she didn't أرجع had لأصلها للانفينيتيف هتبقى have، يبقى هقول she didn't have any good ideas، ما كانش عندها أي أفكار جيدة. طب عشان أكون سؤال did she have any good ideas؟ هل هي كان عندها أي أفكار كويسة؟ على الرغم من اللي احنا قلناه ان some بتيجي في البوزيتيف سنتنس واني بتيجي في النيجاتيف والكويستشن، الا ان ممكن استخدم some في بعض الكويستشنز وممكن استخدم any
في بعض positive sentences. نتكلم الأول عن some. بتستخدم في 3 أنواع من الأسئلة: offering, requests, suggestion. offering العرض. when we're offering something. for example, do you want some more time? هل انت عايز المزيد من الوقت؟ ده بيسموه casual offer، يعني عرض عادي بتعرضه على واحد صاحبك، اللي هو ما فيهوش رسمية وما فيهوش تكلف. طب ايه الفورمال offer؟ would you like some milk؟ هل تود بعض اللبن؟ الإجابة yes I'd like some. هنا نلاحظ ان some ظهرت في السؤال وفي الإجابة. requests يعني asking for something. when we're making a request، لما نكون بنطلب حاجة من حد. could you take care of some things for me؟ يعني هل ممكن انك تعتني ببعض الأشياء من أجلي؟ can I borrow some money؟ هل ممكن أقترض بعض النقود؟ can I have some sugar please؟ ممكن أخد بعض السكر من فضلك؟ ثالث حاجة suggestion، الاقتراح. لما تيجي تقترح على حد انكم تعملوا حاجة في صيغة استفهامية. why don't we؟ لما لا نفعل كذا. why don't we buy some cakes؟ لماذا لا نشتري بعض الكعك؟ why don't we play some video games؟ ليه ما نلعبش بعض ألعاب الفيديو؟ يبقى كده some ظهرت في offering، requests، suggestion. أي نوع أسئلة تاني غير ال3 دول يبقى هنستخدم فيه any، اللي هو بيسموه information questions، الأسئلة اللي أنا ببقى عايز أخد منها معلومة أو أعرف منها معلومة. for example, do we need any salt؟ هل إحنا محتاجين أي ملح؟ do you have any pets؟ هل عندك أي حيوانات أليفة؟ is there any orange juice؟ هل في أي عصير برتقال؟ تعالوا مثلا نجاوب على السؤال الأخير. هقول yes there is some عشان ده إثبات، دي positive sentence، or no there isn't any. هنا any ظهرت عشان isn't، عشان ده negative. قلنا من شوية إن any can be used in positive sentences when we mean it doesn't matter، يعني لما أكون بقصد مش هتفرق. for example, you can ask for my help anytime. ممكن تطلب مساعدتي في أي وقت. دي جملة positive، معناها مش فارق انت تطلب المساعدة امتى. anytime. which story do you want؟ anyone، أي واحدة. you can sit anywhere، ممكن تقعد في أي مكان. you can use some and any in a sentence without a noun if its meaning is clear or obvious. يعني انت ممكن تستخدم some و any في جملة من غير ما نحط لهم noun، لأن الناون مفهوم معروف احنا عايزين نتكلم عن ايه. for example, I didn't eat any cheese but منى ate some. أنا ما أكلتش أي جبنة ولكن منى أكلت البعض. البعض من ايه؟ من الجبن. to avoid repetition بنحط some ونسكت عشان نتجنب التكرار. another example, she took a lot of photos but he didn't take any. يعني هي التقطت الكثير من الصور ولكنه لم يلتقط أيا منها، يعني هو ما التقطش أي صور. مش محتاجين هنا to repeat the word photos. It's obvious, it's clear، معروف احنا بنتكلم عن أنهي noun، فمش محتاجين نكرره. to sum up، some يعني بعضا من، any يعني أيا من. الجملة اللي هتحتاج فيها تقول بعضا من use some، الجملة اللي هتحتاج تقول فيها أيا من use any. so please remember, some is used in positive sentence, offering, requests, suggestions. It can be used in a sentence without a noun if its meaning is clear. Any is used in negative sentences, information questions, positive sentences when we mean it doesn't matter, in a sentence without a noun if its meaning is clear or obvious. عشان نلخص، some بتستخدم في الجمل المثبتة، في السؤال اللي فيه عرض، في السؤال اللي فيه طلب، في السؤال اللي فيه اقتراح. في بعض الجمل بتستخدم من غير اسم بعديها لو كان الاسم معروف وواضح مش محتاجين نكرره. any بتستخدم في الجملة المنفية، السؤال اللي أنا
مستني منه معلومة. في بعض الجمل المثبتة بمعنى مش فارقة. في بعض الجمل بتستخدم من غير اسم بعديها إذا كان الاسم ده واضح ومش محتاج أكرر. So I hope this video was helpful for you. If you have any questions, please be sure to let me know in the comments below this video. Also, if you like the video, give it a thumbs up and subscribe to my channel. Goodbye. See you in the next video.